السلام عليكم، نورتوا شباب. طبعا جبنا كركوكليات 3. هذا النثي وهذا صغير ابنهم، هذا طبعا هذا الفحل. وهذا ويفر. هذول التور جاي يطيرن. ماشي، هذول هنا. وهذول الزواج. هذا ويفر. شلون يطير هذا؟ شوفوا عايشين تار كوك مالتنا هذا. لو هذا هو. هذا هاي الكوك. هذول الجوقة. وهذا غريب بس منجم هاي. هذاك هم غريب زبيري ما ادري شنو لوتار. هذاك وين راح. اليوم اكو غربة، بس شنو قوية، طيور قوية ما ينزلن. ماشي. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. هذول راح ينزل. كلهن نزل.